كما تشاهدون في الشاشة، فهذه الأقسام الرئيسية للبرنامج وهي كالتالي: منطقة الرسم، وهي المنطقة التي تكون في منتصف الشاشة، ويتم فيها الرسم والتحرير للديزاين المراد عمله، ومن خلالها يتم تحديد آلية سير عمل الماكينة، وكذلك تحديد المقاسات والأحجام، وكذلك التكنيك اللي حيتم عليه التصميم، وتحديد بدايات ونهايات الكائنات. شريط الألوان، توجد هذه القائمة في أعلى الشاشة وكذلك في الجانب الأيسر، وهذه الشرائط يوجد بها رموز أوامر التصميم اللي حنقوم بها في منطقة الرسم. الشريط العلوي هو الشريط الذي يقوم بتنفيذ الأوامر الرئيسية للبرنامج كالحفظ وفتح ملف وتصدير ملف والاستيراد وتعديل طريقة العرض وغيرها من الأوامر. حنبدأ أولا بالشريط العلوي، وهي النقطة التي تضم كافة الأوامر والمهام. فخلونا نشرح أول قائمة فيه، وهي قائمة فايل أو ملف. تحتوي هذه القائمة على العديد من الأوامر التالية: نيو فايل أو ملف جديد، نقوم من خلاله بإنشاء ملف جديد أو تصميم جديد. سيف فايل أو سيف از فايل، يتم من خلال هذا الأمر تحديد المسار واسم الملف ونوع الملف، فنوع الملف هو الذي يحدد استخدام النسخة التي يراد حفظها. ومعظم ماكينات العالم تتفاهم مع صيغة الملف DST، ولكن صيغة DST لا يمكن تعديلها أو تحريرها مرة أخرى، فيجب حفظ نسخة DST عند الانتهاء من التصميم. قائمة Edit أو تحرير، أول أمر ظاهر أمامنا في هذه القائمة هي Undo أو التراجع. يتم من خلال التراجع عن أي أمر خاطئ، ويمكن القيام بهذا الأمر من خلال شريط المهام العلوي أو بضغط Ctrl Z من لوحة الكيبورد. النسخ واللصق والقص، من خلالها يتم نسخ ولصق وقص الكائنات أثناء عملية التصميم. كما يوجد في برنامج داهو إيمكاد العديد من خيارات اللصق، وهي كالتالي: Object Position، وفيها يتم اللصق في الموقع الذي فيها الكائن. Center Current Stitch، وفيها يتم اللصق في منطقة دبوس الرسم في منتصف الكائن. Start as Current Stitch، وفيها يتم اللصق في بداية أول غرزة من الكائن. Append to Tail، وفيها يتم اللصق في آخر غرزة للكائن. أيضا يوجد لدينا التدبيل أو دبل كيت، يتم فيه تدبيل الكائن في منطقة معينة. ويوجد لدينا أيضا في قائمة Edit تسلسل التصميم أو الريكوينسز، من خلاله يتم تحديد التسلسل اللي حيكون عليه عمل الماكينة من خلال تحديد أولوية الكائنات اللي ستقوم المكائن بتنفيذها. وهناك خيارات عديدة لتسلسل أحداث التصميم ك Requence by Select، ومن خلالها يتم تحديد تسلسل أحداث التصميم أثناء تحديد الكائنات أول بأول حسب الرغبة. وعندما نحدد هذا الأمر فكما تشاهدون تم عمل تسلسل أحداث التصميم كالتالي: هذا هو الأول، وهذا الثاني، وهذا الثالث، وهذا الرابع. Requence by Color أو تسلسل الأحداث بالألوان، يتم تحديد تسلسل الأحداث بواسطة الألوان. أيضا يوجد لدينا Requence by Position، ويوجد لدينا أيضا Requence by Number، وفيها يتم تحديد تسلسل الأحداث بواسطة رقم الكائن. كما يوجد لدينا في قائمة Edit أمر Select، وفيها يتم تحديد الكائنات بعدة طرق: العرض أو Show، وفيها يتم تحديد طريقة العرض. فمثلا عند الضغط على زر Show All، فإذا كان إسقاط التصميم في أي منطقة عند الضغط يتم عرض كافة الكائنات. Zoom، يتم التقريب والتبعيد في إسقاط التصميم. ويوجد أيضا في قائمة Edit Color Object، في هذا الشريط يتم عرض كافة الكائنات التي تم تصميمها في الملف، ويمكن إظهار وإخفاء أي كائن. أيضا يوجد لدينا Stitch List، في هذا الشريط يتم عرض كل مهمة للغرزة. من خلال قائمة Show Function يتم تحديد الفانكشن اللي ستقوم بها الماكينة كمهام السكوين أو القص أو إرسال أي أمر آخر من خلال هذه الغرزة. وكذلك في قائمة Edit يوجد لدينا أمر Toolbars، يتم فيه تحديد عرض الأوامر المستخدمة في التصميم. Toolbars Layout، من خلالها يتم حفظ مواقع أدوات الأوامر، ويتم تحميل مواقع أدوات الأوامر محفوظة مسبقا. الآن يوجد لدينا قائمة Insert، من خلال هذا الشريط يتم تحديد أدوات الأوامر المراد عرضها. خلونا في البداية نعرف ما هو الفرق بين Drawing Design و Stitch Design. بالنسبة للدراوينج ديزاين، من خلال شريط أوامر الرسم هذا لا يتم فيه تصميم أي غرزة، ولكن يتم رسم فيه تصميم الشكل فقط. يستخدم هذا الشريط لإنشاء إسقاطات رسوم التطريز اللي تحتوي على غرزة يوجد بها عدة أشكال للرسم: الخط المستقيم، رسم الخط المنحني، الرسم الحر، رسم أشكال الدوائر والمربعات والحلزوني. يمكن تحديد سماكة الخط من خلال شاشة إعداد الكائنات. طريقة عرض الغرزة، يوجد عدة طرق لعرض التصميم الذي يتم تنفيذه، وهي كالتالي: أول طريقة عرض وهي طريقة عرض المنتج النهائي أي الستيتش فيو،
وهنا يتم عرض التصميم بنفس الشكل اللي سيكون عليه بعد تنفيذ التصميم على الماكينة، الأوتلاين، ومن خلالها يتم عرض خط حدود الكائنات ستيتش بوينت، من خلالها يتم عرض نقاط الغرز البيضاء. فعندما يكون هناك نقطة بيضاء تعني بأنها توجد غرزة ستقوم الماكينة بها. الكونكتر، من خلال ضغط هذا الزر يتم عرض التوصيل بين الكائنات، أي المناطق التي لا يوجد بها غرز. فانكشن سيمبل، من خلال ضغط هذا الزر يتم عرض أماكن المهام التي ستقوم بها الماكينة. فمثلا رمز المثلث تعني أن الماكينة ستقوم بعملية قص، ورمز المعين يعبر عن نقطة بداية عمل الماكينة، ورمز الموجب تعني نقطة النهاية. كما يوجد أيضا طرق أخرى لعرض منطقة الرسم، فتكون هذه الطرق كالتالي: طريقة العرض الجرايد، من خلال هذا الأمر يتم إظهار مربعات في الخلفية تحدد المقاسات التي سيتم تصميمها، ويمكن تحديد المسافة بين المربعات حسب رغبة المصمم. ريبيت شو، يمكن من خلاله تكرار عرض التصميم، ويمكن تحديد إعدادات التكرارات والمسافة بينها. دراوينج شو، من خلاله يتم عرض كائنات الرسم العادية فقط. ايمج شو، يتم من خلالها عرض الصورة الخلفية التي سيتم التصميم عليها. رولر أو المسطرة، من خلالها يتم عرض المسطرة الذي يتم من خلالها تحديد مقاسات التصميم، وكذلك يمكن عمل مسطرة مخصصة حسب رغبة المصمم. All Design، عرض كافة الكائنات التي تم تنفيذها على منطقة الرسم. كذلك يوجد لدينا زر عرض Numbers، عرض رقم الكائن بتسلسل الأحداث. كما تشاهدون تم تحديد تسلسل تنفيذ هذه الكائنات، فهذا هو الأول والثاني والثالث. ترانسفورم، يتم من خلالها تعديل مسار الكائن، فهو أداة مهمة لانعكاسات الكائن الأفقية والعمودية، وكذلك تدوير الكائن 90 درجة و180 درجة أفقيا وعموديا. الترافل، من خلال هذا الأداة يتم تشغيل تسلسل الأحداث التصميم حسب عمل الماكينة، وهناك عدة خيارات لعرض تسلسل الأحداث. أولا Run Design Start Travel، من خلال هذا الأمر يتم تشغيل التصميم ومعرفة حركة مؤشر التصميم. البريفيوس أوبجكت، يتم التنقل في تسلسل الأحداث للكائن السابق. البريفيوس سيجمنت، يتم التنقل في تسلسل الأحداث للقسم السابق. البريفيوس كولر، يتم التنقل في تسلسل الأحداث للون السابق. البريفيوس فانكشن، يتم التنقل في تسلسل الأحداث لوظيفة ما في الماكينة كالقص وحركة السكوين، حيث أن السكوين تعتبر من وظائف الماكينة وليس غرزة. Run Brave Sequin Stitch، من خلالها يتم التنقل في تسلسل الأحداث لوظيفة السكوين السابقة. قائمة ستيتش، من خلال هذه القائمة نستطيع تخصيص وتشكيل الغرز. أول أداة توجد لدينا وهي Stitch Type، يتم من خلالها تحديد نوع الغرزة. الإفكت، من خلالها يتم عمل تأثيرات مختلفة للغرزة سنتحدث عنها لاحقا. Auto Start and End، من خلال هذا الأمر يتم تحديد نقطة البداية والنهاية لتصميم معين، وهناك عدة خيارات. أول خيار لدينا هو First Stitch، يتم تحديد البداية والنهاية من أول غرزة. واللاست Stitch، يتم تحديد البداية والنهاية من آخر غرزة. الديزاين Position، يتم تحديد البداية والنهاية من منتصف الكائن. Organ، من خلالها تستطيع عمل نقطة بداية ونهاية مخصصة حسب رغبتك. Short Stitch، تحديد المسافة بين كل غرزة وغرزة، فالمسافة المسموحة كحد أدنى من 0.3 ملم إلى 3.3 ملم. كما توجد لدينا قائمة Option، وعند الضغط على أداة Other من خلال هذه النافذة يتم عرض إعدادات البرنامج بالكامل، كعرض وإخفاء الشرائط وطريقة التصميم المفضلة، وكذلك طريقة التنقل أو السكرولينج، مزامنة بين الماوس ومؤشر التصميم. كذلك في وظائف السكوين والخرز من خلال نافذة Custom Machine Code، يتم التعرف على أنواع وأحجام السكوين والخرز بحيث تعمل على عدة أنماط وأحجام وأشكال، فيعتبر هذا البرنامج من أفضل برامج التصميم اللي تتعامل مع السكوين والخرز. كما تشاهدون يوجد عدة أنماط قمت أنا بتصميمها A B C D A B E F G H. سنتحدث عن كيفية تصميم البرق أو السكوين والخرز وكيفية تحديد الأنواع في الحلقات القادمة إن شاء الله. قائمة Language، يأتي برنامج داهاو EMCAD ب3 لغات، هي الإنجليزية والصينية والتركية، وقريبا إن شاء الله ستكون متوفرة باللغة العربية. أعتقد هكذا قد شرحنا لكم أهم نقاط وأساسيات برنامج التصميم داهاو EMCAD، بحيث تكونوا مستعدين تماما بإذن الله للحلقات القادمة لتنفيذ أجمل التصاميم والأشكال وتنفيذها وفهم كيفية تصميمها.